المعادلة فئة. قبل ما نحل المعادلة عندنا او جوج اكس، نضع اكس كبيرة كتساوي ليكسبونونسيال دو اكس، يعني اون بوز، يعني اكس كتساوي او دو اكس. إذا المعادلة ستصبح او جوج اكس غتولي اكس او كاري ناقص 4 اكس زائد 3 تساوي صفر. نستعمل المميز دلتا. دلتا إيكال بي او كاري موان 4 أ سي. هنا عندنا أ تساوي واحد، بي عندنا تساوي ناقص 4، سي تساوي 3. إذا بي عندنا ناقص 4 نديرو ناقص 4 أس 2، ناقص 4 مضروبة في أ عندي واحد، سي عندي 3. إذا ناقص مع أس 2 ناقص غتمشي هي زائد، 4 أس 2 هي 16، ناقص 4 في 1 4 في 3 هي 12. إذا تساوي 4. 4 أكبر من صفر. إذا لدينا حلين حقيقيين مختلفين، هما إكس واحد يساوي ناقص ب ناقص جذر دلتا على جوج أ تساوي ناقص ب، أنا عندي ناقص 4 ومع ناقص تولي 4، ناقص جذر دلتا عندنا لقيناها هي 4 على جوج و أ هي واحد، جوج في واحد هي جوج. إذا تساوي 4 ناقص جذر 4 هو جوج على جوج. إذا 4 ناقص جوج هي جوج، لا جوج تساوي واحد. الحل الثاني هو ناقص ب زائد جذر دلتا على جوج أ. إذا تساوي ناقص ب ناقص 4 هي 4 زائد جذر 4 هي جوج على جوج في واحد هي جوج. إذا ولا 4 زائد جوج هي 6 على جوج تساوي 3. نعوض اكس بالقيمة ديالها، اكس كبيرة بالقيمة هي او دو اكس. إذا غتولي عندنا او دو اكس كتساوي لنا واحد، او يعني او دو اكس إيكالا 3. إذا يعني هنا اكس كتساوي الألان ديال واحد، والألان ديال واحد هو زيرو، و اكس كتساوي الألان ديال 3. هنا درنا استعملنا القاعدة ديال إذا كان عندنا او دو اكس إيكال أ وتكون أ أكبر من زيرو، إذا إكس كتساوي الألان ديال أ. هذه قاعدة. إذا لقينا زيرو و ألان 3، إذا حل المعادلة هو اس تساوي زيرو ألان ديال 3 راجحة. يعني وهذه المتراجحة يعني هذه عندنا لدينا حل هذه المعادلة، يعني لدينا حل هذه المتراجحة، يعني هذه المعادلة، يعني او جوج اكس ناقص 4 او دو اكس زائد 3 تساوي زيرو. هذه المعادلة هذه عندنا الحل ديالها لقيناه في السؤال السابق، لقينا اكس كتساوي زيرو، اي لقينا اكس كتساوي الان ديال 3. إذا في هذه الحالة غادي نستعملوا جدول الإشارة، يعني غندير واحد جدول الإشارة ديال او جوج اكس ناقص 4 او دو اكس زائد 3، وعندي هنايا ناقص لا نهاية زائد لا نهاية، وهنا الحلول عندي صفر إلى 3، صفر صار من إلى 3. إذا نعوض صفر هنا ندير الان ديال 3. إذا ما بين الحلين عكس إشارة أ، عندي أ هي واحد هي عدد موجب، إذا ما بين الحلين ديالها إذا ناقص، هنا زائد زائد. إذا من خلال جدول الإشارة يعني لو طابلو دو سين ما بين صفر إلى 3 عدد سالب، وحنا المتراجحة عطاونا أصغر أو يساوي صفر. إذا أصغر غنشوفو العدد فين عندي ناقص، إذا عندي ناقص ما بين الصفر هذا. إذا اس تساوي صفر الان ديال 3. دونك يعني اس ايكال لانترفال 0 الى ديال 3. النهايه اكس تؤول صفر. اذا عوضنا اكس يعني بزيرو يعني في النهايه يعطيني ليكسبونسيال ديال 0 غتعطيني 1 زائد 3 هي 4، وهنا ليكسبونسيال 0 ناقص 4، اذا كتساوي لنا هنا 0. والتحت ليكسبونسيال 0 هو 1، 1 ناقص 1 صفر. اذا كنقولوا فور انديتيرميني يعني الشكل غير محدد.
اذا في هذه الحاله خاصنا نستعملوا، يعني خاصني هذا المقام والبسط خاصنا نديروا له التعميل. اذا هنا التعميل ديال نعمل ليكسبونونسيال ديال او جوج اكس ناقص 4 او دو اكس زائد 3 و يعني اي ليكسبونونسيال ديال جوج اكس ناقص 1. اذا هادو بجوج خاصنا نديروا له التعميل ديالو. بالنسبه او جوج اكس ناقص 1 كاين طريقتين. الطريقه الاولى، يعني الطريقه الاولى باش ندير هذه كاينه طريقتين. الطريقه الاولى ممكن نستعمل يعني هذه الطريقه هذه 4 او دو اكس زائد 3 تساوي ليكسبونونسيال ديال جوج اكس. نفكك هاد 4 غادي نديرو ناقص او دو اكس ناقص 3 او دو اكس وعندي هنا زائد 3. اذا هنا غنعملو او دو اكس غتبقى لي هنا او دو اكس ناقص 1 وهنا غنعملو بناقص 3. اذا ناقص 3 تبقى لي هنا او دو اكس هنا بلاصه زائد 3 تولي ناقص 1 باش درنا ناقص مع ناقص يعطيني زائد. اذا او دو اكس ناقص 1 او دو اكس غنعملو كلشي ب او دو اكس ناقص 1 عامل غتبقى لي هنا او دو اكس هي ناقص 3. ممكن الطريقه الثانيه، هذه طريقه ديال التعميل هذه الاولى. الطريقه الثانيه طريقه جوج ممكن نستعمل مميز دلتا. وهنا في الحاله مميز دلتا يعني عندنا حنا يعني على حسب السؤال السابق لقينا حل المعادله ديال او جوج اكس ناقص 4 او دو اكس زائد 3 تساوي 0. لقينا المعادله ديالها يعني انا لقينا او دو اكس كتساوي لنا 1 و او دو اكس كتساوي 3. اذا ممكن نستعمل او جوج اكس ناقص 4 او دو اكس زائد 3 تساوي، يعني دائما هنا عندنا هي 1 كنستعملو 1 عامل ديال او دو اكس ناقص الحل الاول عامل او دو اكس ناقص الحل الثاني. اذا هي المعادله، يعني استعملنا هذه القاعده بصفه عامه. كانت عندنا اكس او كاري زائد بي اكس زائد سي وبغينا نديرو التعميل ديالها، دائما كنديرو الا كان عندها حلين كنديرو عامل لاكس ناقص الحل الاول عامل لاكس ناقص الحل الثاني. هذه القاعده الثانيه. بالنسبه لاو جوج اكس ناقص 1 او جوج اكس ناقص 1 ممكن نكتبها او اكس اس 2 و1 نديرو ناقص 1 اس 2. هنا متطابقه. شنو متطابقه ديال اس 2 ناقص بي اس 2. اذا في هذه الحاله غتكون عندي هي او دو اكس ناقص 1 عامل او دو اكس زائد 1. اذا هذه هي المتطابقه ديال او جوج اكس ناقص 4 اكس زائد 3 على او جوج اكس ناقص 1 تساوي الليميت ديال اكس تؤول صفر. حنا لقينا التعميل ديال هذه هو او دو اكس ناقص 1 عامل او دو اكس ناقص 3 ولتحت هذه المعامل الثانيه لقيناها متطابقه هي اكس اكس ناقص 1 عامل او دو اكس زائد 1. في هذه الحاله لقينا او دو اكس ناقص 1 في المقام وفي البسط، يعني غنشطب على هذه ونشطبوا على هذه. اذا غادي يبقى لنا ليميت دو اكس تؤول صفر او دو اكس ناقص 3 على او دو اكس زائد 1. اذا نعوضوا او دو اكس بزيرو، يعني تولي ليكسبونسيال ديال صفر ناقص 3 على ليكسبونسيال ديال صفر زائد 1 تساوي ليكسبونسيال زيرو هو 1 ناقص 3 على او صفر هو 1 زائد 1. اذا تساوي 1 ناقص 3 هي ناقص 2 1 زائد 1 هي 2 اذا تساوي ناقص 1. وبالتالي ان الليميت ديال اكس تؤول 0 ليكسبونسيال ديال 2 اكس ناقص او دو اكس زائد 3 على ليكسبونسيال ديال 2 اكس ناقص 1 تساوي ناقص 1. اذا نستعمل مبرهنة القيم الوسيطية. يعني قبل ما نستعمل هذا يعني نضع يعني اون بوز اف لي اكس تساوي ليكسبونونسيال ديال 2 اكس زائد ليكسبونونسيال ديال اكس زائد 4 اكس، يعني نضع يعني اف لي اكس هي هذه. اذا حنا عندنا الداله اف مكونه من دالتين، داله ليكسبونونسيال وداله بولينوم، يعني داله الاسيه وداله حدوديه. اذا بالنسبه للداله الاسيه يعني عندنا اكس سام، نقولوا لدينا او جوج اكس زائد ليكسبونونسيال اكس داله اسيه او اعتياديه،
دائما فهي متصلة على R، دائما متصلة يعني continue sur R. وبالخصوص على المجال في كندروس دابا هو ناقص 1 0. بالنسبة 4x و يعني x سهم 4x دالة حدودية، فهي دائما هي متصلة على R، دائما الدوال الحدودية للبولينوم toujours et continue sur R. وبالخصوص على المجال في كندروس دابا ناقص 1 0. إذا F دالة متصلة على ناقص 1 0 لأنها كمجموع دالتين متصلتين على ناقص 1 0. إذا f est une fonction continue sur moins 1 0 car elle est la somme de deux fonctions continues sur moins 1 0. ديال المبرهن القيم الوسيطية هو نستعمل هنا في السؤال حسب السؤال عطاونا admis une solution dans l'intervalle، يعني تقبلوا حلا على المجموع، قالوا لنا تقبلوا حلا وحيدا. اذا كون قالوا لنا تقبلوا حلا وحيدا اونيك سوليسيون غنديروا الشرط الثاني ديال هذا هو لا ديريفي، ونشوفوا واش كواسونس ولا دي كواسونس ستريكتومون كواسون. دونك هذا الشرط هذا غير اساسي يعني ما غاديش نستعملوه، ولكن غنستعملوا على الشرط التالي هو الصور ديال اف اللي ناقص 1. غنحسب الصور ديال الاعداد ديال المجال. اف ناقص 1 هو ليكسبونسيال ديال ناقص 2 زائد ليكسبونسيال ديال ناقص 1 زائد 4 نضربها في ناقص 1 يعني 4 غنضربها في ناقص 1. اذا غتولي او ناقص 2 زائد او ناقص 1 ناقص 4. اذا هذا راه باين انه اصغر من صفر. اف لي صفر تساوي ليكسبونسيال ديال صفر زائد ليكسبونسيال ديال صفر زائد 4 مضروبة في صفر. إذا ليكسبونسيال صفر هو 1 زائد ليكسبونسيال صفر هو 1 و4 في صفر هو صفر. إذا تساوي 2 كبر من صفر. إذا ومنه أن اف ناقص 1 في اف لصفر تساوي أصغر من صفر. إذا حسب مبرهنة القيم الوسيطية فإن المعادلة اف لإكس كتساوي ليكسبونسيال ديال 2 إكس زائد ليكسبونسيال ديال إكس زائد 4 إكس تساوي 0. تقبل حلا على المجال ناقص 1 0. يعني d'après le théorème des valeurs intermédiaires l'équation e de x اللي هي e de 2 x زائد e de x 4 x تساوي 0 admis une solution dans l'intervalle moins 0. هنا ما درناش الشرط يعني ديال ستريكتومون مونوتون. علاش؟ لان ما قالوا في السؤال قالوا لنا تقبلوا حلا، ما قالوش تقبلوا حلا وحيدا.